بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى وليان وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك سوى وتمتعه فيها طويلا. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأسألك الأمان يوم يعد الظالم على يده يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. أسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي الأقدار. خدای من امانم بده از عذابت روزی که مال و فرزند برام نفعی نداره، امانم بده از عذابت روزی گناهکارا از روی پشیمانی انگشت حسرت به دندان میگیرن، و امانم بده روزی که گناهکارا رو از چهره هاشون میشناسن، فأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده فلا مولود وجاز عن والده إن بعد الله حق
سألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرته ولهم اللعنة ولهم سوء الدار أسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا فالأمر يومئذ لله فأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه اومدم از سواد نام بگیرم برای اون روزی که از شدت عذاب هم از هم فرار میکنم دیگر کسی به فکر خودشه به عزیزترین کسشم توجه نداره یوم اذن شغل و یغلی فأسألك الأمان يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببني وصاحبتي وأخي ففسيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم يجيه كلا إنها لدى نزاعة للشوى مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى مگر نه این که تو مولای منی من بنده تو هم به بنده غیر از مولا کی ترحم میکنه مولا مولا وأنا المملوك
شاب إلا المالك مولا إلا العزيز مولاي يا مولاي أنسى الخالق وأنا المخلوق هل يرحم المخلوق إلا الخالق سو خالق مني وانا مخلوق سواغ بمخلوق غير از خالق چی ترحم میکنه به من مهربون تر از تو کیه مولای من مولای من مولای من مولای یا مولای انسا العظیم و انا الحقیم هل يرحم الهجير إلا العظيم وهل يرحم الهجير إلا العظيم مولاي يا يرحم الضيف إلا الكبير هل يرحم الضيف إلا الكبير مولاي يا وهل يرحم الفقير إلا الغني شفم خالي همه چیزم و در راه هوا و هوس از دست دادم
چار اومدم در خونه تو مولای من مولای یا مولای انت المعطی تو عطا کننده و انا السائل گدای در خانه تو منم مولای من و الیوم السلام الا المطیع به مثل من گدای بی سر و پایی کی عطا می کنه کی ترحم می کنه غیر از تو مولای کریم مولای یا مولای انت الحی و انا المیت و هل یرحم المیت الا الحی مولای یا سال باقی و انا الفانی و هل یرحم الفانی الا الباقی مولای یا يرحم الضالة إلا الهادي مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن وهل يرحم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتخير وهل يرحم المتخير إلا الدليل مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب
يرحم المربوبات إلا الرب. مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع، فهل يرحم الخاشع إلا المتكبر؟ مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والتول والامتنان، برحمتك يا رب أرحمنا.